السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير. هاد كما كتشوفوا ان شاء الله نحضر معكم كسكسو بالتفايه، اسهل كسكسو تقدروا تحضروه، ساهل. المهم كما شفتوا درت الحمص والبصله واللحم، ودابا غندير العطريه. يعني البصله كنقطعها بحال ديما بحال اللي كنديروا كسكسو. ودابا غنديروا العطريه، كنديروا معلقه كبيرة مع مراش سكنجبير ومعلقة مع مراش ديال الخرقوم، وبحال البزار حتى هو الناس معلقه يعني من الكبار كيكونوا ما عامرينش، هي ديما على حسب شحال الكمية اللي خصكم نتوما ديروا. وكنديروا الملحة وكنديروا الزيت الرومية والزيت البلدية، كنخلطوهم بجوج وكنردوا الطاوه ديالنا كتشحر. الطريقة ساهله، حتى الناس اللي ما عمرهم ما داروا كسكسو بالتفايه غيديروه، غيجيهم ساهل ساهل. المهم كما كتشوفوا خليتهم من بعد ما ديك اللحم شربت هذيك العطريه، كنزيد الماء كما كتشوفوا. الماء ضروري كديروا الماء كتغطيو اللحم ديالكم والبصله. ودابا كندير جوج عويدات ديال القرفه، عواد كما شفتوا، غسلتهم قبل ودرتهم تما باش الا كانت شي وسخ لداخل عاود يزيد يخرج، ولكن راهم déjà مغسولين. كنزولو على جنب كما كتشوفوا، نخليه كيطيب على خاطرو. ودابا غندير فاش نفور كسكسو و même temps غندير المرقه كما كتشوفوا. لهنا فين غنعسل من بعد الزبيب كما غتشوفوا معايا. درنا البصله، درنا قرفه عواد جوج اللي بقاو، العطريه تقريبا بحال اللي درناه لهنا بحال اللي غنديروا اللي درنا ليه. اي ديما الكمية كما قلت لكم، الكمية حتى هي كتعاودوا ديروا العطريه بزايد. بحال دابا انا درت هنا درت نص معلقه صغيرة، نتوما الا كديروا كمية كبيرة ضروري غتزيدوا. والبصله هنا مقطعه طوال، ما مقطعاش كما درنا مع اللحم، يعني البصله هنا كتكون مقطعه رقيقه وطويلة، باش من بعد ان شاء الله غنزيدوا ليها الزبيب اللي غنعسلو. المهم كما كتشوفوا وغنفور فوق منها باش الكسكسو ديالي كيطلع لذيذ. يعني ما كنفورش انا كسكسو غير فوق الماء، كسكسو ضروري كيتفور فوق شي مريقه باش كيجيني لذيذ. المهم غتشوفوا عندي كسكسو، درت انا كمية صغيرة ديال الكسكسو حيت ما الدراري ما كياكلوليش كاملين الكسكسو، داكشي علاش ما درتش بزاف. داكشي اللي قلت لكم قبيلة كلشي على الكمية اللي غديروا نتوما ديال الكسكسو. وهنا كنجيب هاد الكسكاس، الطريقة اللي ساهله، الناس اللي ما كيلقاوش شنو يديروا الكسكاس ديالهم باش النفس ما تخرجش، انا كنجيب غير هاد ال papier هكا، papier ال cellophane هكا، كنجيبو وكنبقى نلوي نديرو اللويه الثانية والثالثة وكيلصق مزيان، عرفتي النفس ما كيخرجش، ودغيا الكسكسو ديالنا كيتفور. هذا الكسكسو ديالنا رجعنا ليه من بعد ما شرب الماء كما كتشوفوا، شرب كاع الماء. ودابا كنحاول نحركو شوية باش كنعمرو في كسكاس وكنردو يتفور فوق هذيك البصيله اللي درنا مع شوية العطريه وخليناها كطيب كما قلت لكم، باش الكسكسو ديالنا كيتفور وكيجي لذيذ فوق العطريه، فوق شي حاجة، ماشي خصنا ضروري نديرو غير الماء ونفوروه. كما شفتوا دابا من بعد ما تفورت التفيره الاولى غنزولو كما كتشوفوا. راكم عارفين التفوار ديال الكسكسو راه كتكون التفويره الاولى والتفويره الثانية ضروري كنزيدو ليه الماء، ومن بعد ما كيشرب هذاك الماء كنديرو الملحة والزيت. انا غير شاركت معكم هاد اللقطة هادي للناس اللي مازال ما كيديروش ولا مرة بلا كينسى ولا شي حاجة. داكشي علاش هاد اللقطة ما زولتهاش في المونتاج، قلت خليها باش تجي الفيديو هو هذاك. يعني هاد اللحظة الناس كاملين عارفينها، كنشربوا الكسكسو ديالنا بالماء وكنبقاو نرشو بشوية بشوية وكنشربوا ليه الماء حتى كيحسوا به رطب، عاد كنحبسو. المهم غنبقى بحال هكا. انا حيت جاني كسكسو قليل خدمته غير بالمعلقه، ما خدمتش كاع يدي. ملي كتكون كمية كبيرة تما كنديرو بيدينا باش كنعاونو، هكا غير معلقه جاتني ساهله. المهم غنبقى بحال هكا. ضروري كتعطيوه الماء ديالو الكافي باش ما يكونش ناشف ليكم ملي كتكونوا كتاكلوا. ودابا من بعد ما نشف مزيان باش غنعمرو التفويره الثانية. كما غتشوفوا غندير انا زيت البلدية اللي كندير ديما كتعجبني في كسكسو نديرها زيت البلدية ومليحه. وكاينين الناس اللي كيديروا الزبدة، حتى الزبدة كتجي زوينة، خصوصا الا كانت الزبدة البلدية كتجي زوينة هذيك كما كتشوفوا. وكنحاولوا ندخلو مزيان للداخل. voilà كنوريكم كسكسو كي داير، يعني ما ملكز ما والو، شارب الماء وناشف مزيان. خليوه ينشف مزيان باش من تعمروا التعميره الثانية ما ينشفش ليكم. كما كتشوفوا راني معزول. ودابا غندوزو باش غنفورو التفويره الثانية. وانا كسكسو ديما كندير كسكسو 3 ديال التفويرات صراحة، عمري ما فورتو غير جوج، كيجيني بحال ما طايبش مزيان من الداخل. ضروري 3 ديال التفويرات. دابا نخليه يتفور على خاطرو. ودابا كنرجعوا للزبيب ديالنا اللي فزكتو انا من قبل، خليته فازك مزيان، غسلته وخليته فازك مزيان، وكنرميه فوق ديك البصله اللي فورت عليها كسكسو. يعني ما غاديش نوري لكم كاع 3 ديال التفوار ديال الكسكسو، وريت لكم غير جوج. وديك المريقه اللي فورت على الكسكسو هي هذه زدت فيها الزبيب، وزولت دوك العظيمات زولتهم اللي كانوا ديال القرفه اللي شفتو معايا. ودابا كنزيدو انا ما درتش السكر بزاف، كاين الناس اللي كتعجبهم الحلاوة بزاف وكاينين شوية، انا كتعجبني ديك الحلاوة تكون خفيفة ماشي ديك الحلاوة المجهده. درت تقريبا معلقه صغيرة ديال سنيده والقرفه معلقه ديال القرفه صغيرة. غنزيدوهم فوق الزبيب من بعد ما طاب، خليوه حتى يطيب لكم وزيدوهم من الفوق. الناس اللي كتعجبها الحلاوة دير حتى معلقه كبيرة ديال السكر. وديما على حسب الكمية، الا درتو الزبيب بزاف والبصله بزاف راه غتبغيو السكر بزاف. المهم ديروها ذوقوا وانتم تحسوا بان راه بركة عليكم ولا خصكم تزيدوا. وبحال هكا وكنخلي دابا الطنجره ديالي تجمع ديك البصله طيب مزيان وداك الزبيب هو يطيب. كما كنقول خليها تقلى مزيان، ما يبقاش فيها الماء كاع، غتبقى هذيك البصيله والزبيب. طريقه سهلة. ودابا كنخليها هكا كما كتشوفوا. ودابا كنرجعوا الكسكسو ديالنا وجد، المريقه ديالنا وجدت، المرقه اللي درنا فيها الحمص، حمصو سميتو حتى هي وجدت، الحمص واللحم حتى هي وجدت. يعني ديك كطيب بوحدها ساهله، ما كتبقاش تقلبي عليها كاع، كديري الحمص وداكشي كيطيب على خاطرو. ودرت شوية ديال البيض بحال هكا، واللوز حتى هو درتو مسحتو ودرتو غير في الفران. ما كنديروش انا يتقلى، كنديرو غير في الفران، كندهنو بالزيت وكنديرو في الفران يتحمر. والطبيصيل ديالنا كيجي بحال هكا، صراحة كيجي لذيذ، كيجي غزال وساهل ساهل ديرو. ممكن ما شفتو انا دايرة الحمص قبيلة، راني شفتو معايا درتو حمص طاب مع اللحم. الناس اللي ما كيعجبهمش ما يديروش، ماشي ضروري، المهم ديروا غير اللحم ديالكم والبصله باش يطيبوا، حتى كيطيبوا على خاطرهم، وقليوهم ما تخليوش الماء بزاف، حيت كسكسو بحال هكا ما كيبغيش المرقه بزاف. وهادشي اللي كاين. نتمنى هذا الفيديو هذا صراحة يعجبكم، وهاد la recette تعجبكم. وما تنساوناش من ال like ديالكم وال partage، وكنقول لكم بسلامه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.